اخوي وحبيبي نوار، لازم اصعد اسولف وياه، مشتاق. يلا سمعنا شيء من صوتك. هذا خادم نوار صانع النجوم والله. نوار اسمعني عمر، اني يا اخي احب الحب، مو بيدي، انا احب الحب. شنو هاي؟ قوة؟ الحب مو حرام. دائما مشاعر البشر هي اللي تخليه يصير اول ناس او اخر ناس. الك وانت تحبه، ودائما تقول لي اريدها زين وانا خادم. وهواي قلوبنا وحيك ويجانا، اجيب بروح طاريك، اقوم اتمنى مر بيك، اوقف العمر واتحسر على سنين البلية، انتظرنا وبعد طول الغيب. نوار هسه كل من حاط عقله بجيبه، مصيبة والله صار، والله مصيبة. سلامتكم. طبعا انا مريض والله نوار، مو تدري. طبعا انا راسلتك وانت ادري بيك تحرجني. قبل طبيت وساعدتني. اسمع قلت لك نوار مريض. اسمع ها اسمع ستار يا الرايح الهلي، سلم لي على كل قطاع، وسلم لي على حلوة ام العيون وساع، وقل لها ما نسى وعلى العهد باقي، وقل لها خد تنتظر لا تحرق وراك. سلامتك ستار الذهب. الله الله.